موضوع النظام الضريبي هو موضوع مهم جدا بالنسبة للنموذج التنموي الجديد. علاش؟ حيت النظام الضريبي هو اللي كيجيب المداخل للدولة ولخزينة الدولة، وهذه المداخل كتستعمل من أجل تمويل الخدمات العمومية لصالح المواطنين والمقاولات. بالطبع كل المواطنين وكل المقاولات مطلوب منهم باش يديوا الواجب ديالهم الضريبي، وبالمقابل الدولة هي مطلوبة منها باش تقدم خدمات عمومية ذات جودة ونجاعة عالية للمواطنين وللمقاولات المغربية. وخلال هذه السنة اللجنة الخاصة بالنموذج التنموي قامت بتشخيص مشاكل النظام الضريبي الوطني، ولاحظت أن المداخيل الضريبية للدولة جد قليلة، جد ضعيفة. علاش؟ حيت الوعاء الضريبي ديال الاقتصاد الوطني جد ضيق، عدد الشركات اللي كتساهم في مداخيل الضريبة على أرباح المقاولات الشركات جد قليلة، بحيث أن 1% من الشركات كتساهم ب 80% من مداخل هذه الضريبة. كذلك كاين مشكل ديال التملص والتهرب الضريبي. واخيرا نقطه اخرى اللي هي كتساهم في ضعف الوعاء الضريبي وضعف المداخل الضريبيه هو مشكل ديال النفقات او التحفيزات الضريبيه اللي كتمثل حوالي 3% من الناتج الداخلي الخام، واللي التاثير الاقتصادي والاجتماعي ديالها غير مؤكد. وكذلك اخيرا عوامل اخرى اللي كتساهم في ضعف مردودية النظام الضريبي وفي مشكلة عدم عدالة هذا النظام الضريبي. الهدف ديال النموذج التنموي تجاه النظام الضريبي هو إصلاح هذا النظام من أجل وضع عدالة ضريبية وتعبئة كل الإمكانيات الضريبية للاقتصاد الوطني. من بين الأهداف كذلك دعم القدرة الشرائية للمواطنين والقدرة التنافسية للمقاولات، وتوجيه الادخار الوطني نحو تمويل القطاعات الإنتاجية والقطاعات المستقبل، وكذا وضع حكامة جيدة للنظام الضريبي عبر وضع ثقة كاملة بين دافعي الضرائب بما فيهم المواطنين والمقاولات من جهة، ومن جهة ثانية إدارة الضرائب. من أجل الوصول إلى الهدف المنشود تقدمت اللجنة الخاصة بالنموذج التنموي بعدة توصيات ومقترحات كتدخل في إطار إصلاح النظام الضريبي. أولا، تعبئة كل الإمكانيات الضريبية للاقتصاد الوطني عبر توسيع عدد دافعي الضرائب ودمج القطاع غير المهيكل ورقمنة المصادر الضريبية ومحاربة التملص الضريبي، وأخيرا تقوية الموارد البشرية في إدارة الضرائب. ثانيا، توجيه النظام الضريبي نحو تكريس التضامن الوطني عبر خلق ضريبة على القيمة المضافة الاجتماعية لا TVA سوسيال، وضريبة تضامنية على الثروة لا إنتاجية. ثالثا، توجيه النظام الضريبي من أجل دعم تنافسية المقاولات والتنوع الإنتاجي والتحول البيئي والابتكار ودعم الأنشطة ذات الآثار الاجتماعية الإيجابية. رابعا، تحسين حكمة النظام الضريبي عبر تبسيط المدونة العامة للضرائب وإدخال أكثر وضوح في القوانين المالية وتقوية إمكانيات وقدرات البرلمان في تحضير ومناقشة القوانين الضريبية والمالية. وخامسا، إصلاح النظام الضريبي المحلي عبر تجميع عدد الضرائب إلى ضريبتين تخص الأنشطة الاقتصادية والملكية العقارية، وعبر تقليص عدد الإدارات المختصة بالنظام الضريبي المحلي وتحسين التعاون والتناسق بينها. وبالطبع هناك مقترحات وتوصيات أخرى التي تهدف إلى نفس الطموح، أي تكريس نظام ضريبي عادل بين جميع المواطنين
وجميع المقاولات التي يمكن الاطلاع عليها عبر تقرير اللجنة الخاصة بالنموذج التنموي.